يبدلوا شوية من التصرفات ديالهم، يحترموا القانون ديال السير بصفة عامة. نتمناو يكونوا بحال هاد البرامج دابا اللي كديروا نتوما هما اللي غيخليو بنادم يزيد يتوعى في هادشي. شارك معنا في التحدي وخليك رد البال، ما تجاوبش اه وما تجاوبش لا. انت من كازا؟ انا ماشي من كازا. كتستعمل الترامواي؟ بزاف. انت من مدينة كازا؟ من بن حمد. انت يا étudiant؟ انا étudiant. شنو هما الاحترازات اللي كدير؟ كنشوف على اليمين على اليسار. كاين بعض الخروقات من طرف بعض المواطنين والسلوكيات اللي هي ما مقبولاش. خاصهم النظام، خاصهم والديهم يتكلفوا بالدراري يقطعوهم. بنادم كيدوز فوق ال passage ديال الترامواي ما كيحترموش. مثلا فاش كنكون غاده كيكونوا بالموتور غاديين في وسط السكة ديال الترام. انت حاليا عارف باللي هو كاين في المرحلة التجريبية ديالو؟ حدانا في درب السلطان. الصراحة ما خاصش يكون هادشي ديال دوز من الترام يلا كيتجرب. استعملتي الترامواي؟ استعملت الترامواي. وخصنا ديما نخليو الاسبقيه للترام، الاسبقيه للترامات، لان السكة نفعنا بخير، مناسب حسن جدا. لان السكة معروفة ديال الترامواي والاسبقيه خصها تكون الترامواي. متفقه معايا؟ متفقه معاك. المواطنين محتاجين بعض الحملات التحسيسيه باش نوعيوهم. الترامواي باش كيمشي بالطاقة، اين طاقة؟ هيدروجين والله انا ما عرفتش. يعني كيخصك تشوفي على اليمين وعلى اليسار عاد تقطعي فم الراجلين. يعني هذا الشيء كيشكل خطورة على حياة المواطنين بزاف، و bien sûr كيدير عرقله في المسار ديال الترامواي، كيدير بزاف ديال العرقلات. كنشكرك بزاف بزاف على هذه المشاركة، لان الحفاظ هو اساس الاستمرارية. نحافظوا على الترامواي ديالنا ونردوا بالنا من اجل سلامتنا، وحنا كنستقبلوا الخطوط الجديدة ديال الترامواي، ما نمشيوش وما نسوقوش فوق المنصة الخاصة بالترامواي، نستعملوا ممرات الراجلين، نحترموا اسبقيه الترامواي في المدارات.